اسمعك زين، عليني شوية. صوتك ما يسمع. الصوت مالك ناصيات شوية، عليني. عليني؟ ايه اريد اسمع صوتك، مشتاقين على صوتك. ها حبيبي شلونك؟ هلا وقلب شلاوي خصاوي معلاق، شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. شو ما خابرين؟ ما اقول حبيب مالي خطيبي شوية اريد سوالفات وياك. حبيبي مريض انا. ها؟ مريض. مريض؟ والله تجيب دكتور فوق ظهر مالي ويجيك بالتغلات. تجيب الدكتور فوق ظهر مالك؟ ايه. حبيبي دايم شلونك انت؟ حياتي انت شلونك؟ صحة مالك شلونك؟ الحمد لله زين، اسال عليك. والله انا تسأل عليك ويوميا خابرك انت ما تشيلون، ليش؟ شو؟ انا يوميا خابرك انت ما تشيلون، هاي ابو شريك يقول ما يوجد رد، ما ادري شنو. لو كثير انا عندي شغل. شنو الشغل مالك؟ انا معلم. ها نعم ست، اهلا ومرحبا ست، شلونك ست؟ هلا حبيبي. ها اجيك بالناصري، اجيك بالعماره بالتغلات باكر. تجيني بالدفرات؟ ايه. مش بالدفرات. ايه غير حبك ويجيك. تحبني انت؟ تحبني؟ ها؟ انت تحبني؟ خبل عليك، مو بس حبك، حتى من يجيك يجيب سيد وياي حتى ما يخبل. صدق؟ اي والله. انا اللي احبك، تعلمت على صوتك حياتي. انا اذا ما يوميا اسمع صوت مالك يخبل. انت بتخبل ما تسمع صوتي؟ ايه بس اريد اشوفك. اريد اشوفك، اشوف طول مالك حلو. والله اخبل. ها؟ اخبل كلش حلو اني. حلو؟ اي حلو. ها جسم مالك شلونك؟ توب توب. توب؟ توب. والله اضرب تقلين على التوب اني. اي طبعا انت حلو؟ ها اني؟ اني خبل،